السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي جميع المشتركين والمتابعين على قناة على اليوتيوب. طبعا اخوان، لا تنسى الاشتراك وطينا لايك وتعليق حلو من ايدك حتى نستمر المقاطع حلوة ان شاء الله تعجبكم. طبعا هذا التصوير من داخل منزلي او محميتي للحيوانات. هنا عندنا الاماية هي والجراء مالتها، والجراء بعمر شهر. وطبعا تلاحظ فد شي كلش حلو، يعني الاماية حتى من تشرب مي راح تصيح لنا على مود يشرب المي وياها. وهذا هيك عمر طبعا للتربية جاهز، بس انا مبقيهن ويومهن لان هم متعودات واليفات حالن حال امهن، امهن متعودة علينا فهن هم متعودات. فاي واحد يريد جرو ذيب يراسلنا على الواتساب، رقمه بالوصف موجود، وانا خادم لكم. وهاي النوعية من ارقى نوعيات الذئاب والسلالة الجميلة، ذئاب وادي دجلة اللي انعرفت بالجمال والنقاوة والشعر واذانات القصيرة واللون الرمادي الثلجي. فأي واحد يريد جرو ذيب يقتني من هاي النوعية. والله شاهد هذا الصيت، الذئاب وادي دجلة واصل للدول الخارجية. يعني جاي قال جاي نسمع عن ذئاب وادي دجلة. الله شاهد خابرنا واحد من السعودية يريد جرو ذيب من وادي دجلة. وتحياتي لكم، بأمان الله، أخوكم أبو أسد الصياد من محافظة واسط.